هنا. هنيا صافا الصوت هو هذاك. اول مره كندير لايف الصوت هو هذاك. الصوت هو هذاك. مزيان عرفتي. الماء هذاك صباح الخير بخالد. ايوا لا العشرة هي العشرة. فايقين مع 6 فايقين مع 6 وبروغراميت اللايف. دزت لاصال وجيت باقي كاع مفاطر. ضربوا واحد طرفين دور بعدا ونبداو. شحال كنخدم في النهار. لا والله البارح نعس 3 ايام. البارح نعس 3 سوايع. عتاف ما عدا ذلك فيق مع 6. وين ان شاء الله ندوز. نبدا ولا باقي؟ انا يلا تنولى في البال. واه ستيلو ورقه باش كلشي. المهم نتسناو هاد الدراري يجيو دابا هاد اللايف محال غادي يجاوب على لي كيسيون. غادي نحاولو بعدا نعطيو ديزانفورماسيون جداد وكدا. الناس يعرفو دي كيورد جداد في الدومين. ديك الساعة ابخي نشوفو لي كيسيون حتى الكيسيون ديال لي كيسيون اللي غادي يطرحو راه عرفناهم كاملين. دي كيسيون لي ما باقي خاص ديزانفورماسيون جداد. دي كيسيون قدام اصل ضعيف. نسيت الشارجة. نبداو. الصوت هو هذاك. الو تيست تيست تيست.
وقته بعدا ما عندي والو. سير الله بداو. سير الله اسيدي. سيدنا اول حاجه غادي نبداو بها غادي نعرفو شويه ديال لي زاناليز بعدا على لابستور. بعدا فهاد اللايف غادي نهضرو على لابستور بوحدو. غادي نديرو واحد شويه المقارنه من لابستور مع جوجل بلاي وصافي. غنديرو واحد المقارنه في واحد الوقيته وصافي. المهم نهضروا الاغلبيه على الابستور هو اللي ركزوا عليه. اوكي دابا نديرو واحد الاناليز على الابستور. الابستور 40% فقط ديال لي زابليكاسيون اللي فيه هما اللي كينجحوا، هما اللي بعدا كيتكلاساو واحد شويه كيشدوا الريتم. 60% ديال لي زابليكاسيون اللي كيتلاحوا كاملهم ما كاين اللي كيتمسحوا من بعد، كاين اللي تيبقاو بلاصتهم ما تيتحركوش. غادي نشوفوا ديك 40% ديال لي زابليكاسيون اللي كينجحوا اشنو كيديروا. 5% من هذوك لي زابليكاسيون كيخدموا لا اس او بوحدو، كيخدموا على لا اس او، و 20% كيخدموا على لا اس او و سي او. لي زابليكاسيون ممكن تجيهم حتى سي او، و 15% كيخدموا غير على سي او بوحدو. دوك 5% اللي كيخدموا صيفط لي واحد الميساج. المهم 5% ديال لي زابليكاسيون اللي كاينين في ستور تيخدموا على لا اس او. لابليكاسيون ديالهم لابليكاسيون ديال الناس اللي كيخدموا على لا اس او بوحدهم صباح الخير. صافي بارك الله صباح الخير. 5% ديال لي زابليكاسيون اللي كيتلاحوا في ستور لابليكاسيون ديالهم من بعد سيمانه كطيح. علاش؟ دابا في الاول فين كتلاح لابليكاسيون ديالك في لاب ستور كتعاونها لاب ستور، كتدفعها باش تشوفها كي دايره، واش تفاعلوا مع الناس، كتبدا تاناليزي ليك لابليكاسيون ديالك. دوك اللي كيخدموا على لاب ستور بوحدو كيطلعوا ديك السيمانه الاولى. بزاف ديال الناس صيفطوا لي دابا ميساج قال لي ودي راه لابليكاسيون ديالنا لحناها في لاب ستور ودازت واحد 3 ايام كدا بدات كتدخل فلوس، ولكن من بعد صافي طاحت. دابا هذا هو المشكل ديال لاب ستور. لاب ستور في الاول كتدفعك فين تخدم لا يسو بوحدو، كتدفعك لاب ستور ومن بعد انت خاصك تكمل الا ما كانش لابليكاسيون ديالك كتجاوب معاها ليتيزاتور كدا صافي كطيح. كاين 15% ديال لي زابليكاسيون كيخدموا على السيو، كيخدموا على ترافيك على برا. دوك اللي تيخدموا السيو عندهم تما واحد القضيه، لابليكاسيون ديالهم كتبدا طالعه هابطه حيت عندها غولاسيون مع باغ اكزومبل رابطها مع شي سيت ديالو. وقت ما طلع داك السيت اولا داك التراند اولا داك الكيورد، وقت ما طلع كتطلع لابليكاسيون ديالو. فهمت ولا؟ دابا الا كنتي دابا 15% ديال ليزابليكاسيون في لاب ستور كيروليو لابليكاسيون ديالهم مع سيو خاي سيو. وقت ما طلع داك الكيورد في جوجل لا ما طلع تراند، طلع داك الكيورد كتطلع لابليكاسيون. لا نزل هذاك الكيورد كتنزل لابليكاسيون، كتبقى طالعه. وكاين الناس اللي خدامين داكشي على حق طريقو ما تيخدموهم بجوج، تيخدموا السيو
وكيخدم لابليكاسيون ديالهم كيخدموا عليها السي او كيخدموا عليها لا اس 20% 20% ديال الناس هما اللي كيديروا هاد الخدمه هادي في لاب ستور كامل كيخدموا على السي او كيخدموا على اس او وهادو هما اللي لابليكاسيون ديالهم كتبقى ديما طالعه بحال كاندي كراش ولا بيبجي ولا انغري بيرد كاملهم خدامين على هاد القضيه هادي خدامين جوج الحوايج السي او كيجيبوا الترافيك من اللاب ستور وخدامين على لايسو كيجيبوا الترافيك من اللاب ستور والسي او كيجيبوه من برا من لي سيت ديالهم من كذا من على برا سيرش انجيجمنت دابا البلان دوكا اللي خدامين عليهم بجوج شو هاد المهم دوك اللي خدامين على السي او وعلى لايس او بجوج اش كيوقع لهم كتعاونهم لاب ستور في داك الاول ياك من بعد كيجيو ديزانستال مثلا كتجي واحد 1000 انستال مثلا كتجيب لهم لاب ستور فين يلاه كيلوحوها كيجيب لهم 1000 انستال ولكن النهار الثاني 600 كيديزانستاليوها مثلا 600 كيديزانستاليوها اش كيدير هو ديك 600 اللي مشات تيجيبها من السيو كيجيبها من برا ما كنهضروش على الاصل ولكن كنهضروا على السيو تيخدم عليها مثلا كيروليها مع شي سيت لا مع شي بلاصه خارج لاب ستور ماشي الاتس بوحدو كنهضروا عليه كيرولي لابليكاسيون ديالو مع شي سيت ديالو وكذا وداك السيت يكون فيه الكيورد اللي كاين في لابليكاسيون تيخدم على هاد بجوج كيجيب 1000 مثلا فين يلاه كيلوح لابليكاسيون لا يسلو كتعاون كتجيب ليه مثلا في لابليكاسيون فينا 1000 انستال في النهار الاول النهار الثاني كتمشي 600 كديزانستاليوها اش كيدير هو ديك 600 اللي مشات تيحاول يجيبها من على برا الا ما بقاتش ديك المعادله الا ما جابش لي زانستال اللي مشاو ليه ما جابهمش من على برا راه غادي يطيح ليه لابليكاسيون تيخدموا لي زابليكاسيون الكبار تيخدموا على هاد المعادله داكشي اللي مشى ليهم في ديزانستال ما خلينا داكشي اللي مشى ليهم في ديزانستال كيرجعوا مثلا كيرجعوا واحد ديك 600 مشات ليهم كيعاودوا يرجعوها بالسير يتيروا ليا مع السيت ديالو او البلوك ديالو ولا شي حاجه بحال هكا وكيطلع السيت ومن السيت كيدخلوا ليه لابليكاسيون ديالو المهم كيرجع ديك 600 اللي مشات ليه كيحاول يرجع دابا الا رجع ديك 600 كتمشي ليه لابليكاسيون ستابل ما كطيحش وإلا جاب اكثر من ديك 600 اللي مشات ليه لابليكاسيون ديالو كتبدا تطلع كتبقى غادا طالعه جاب مثلا 700 ولا 800 لابليكاسيون ديالو كتبقى طالعه ديال المعادله باش يخدموا الناس اللي ناس بروفيسيونيل ما كيقولوش لا يصوب وحدو كتعاون في الاول ولكن من بعد راه كطيح الا ما جبتيش الا ما خدمتيش عليهم بجوج دابا 20% ديال الناس في لاب ستور كيخدموا عليهم بجوج كيخدموا على السيو وكيخدموا على لايسو بحال كاندي كراش وبيبجي وعلاش ديما كتشوفهم في السطور الا غبروا شي يامات ترجع تلقاهم في السطور تلقاهم في الطوب باش نهضر على السطور ما نهضرش على البوبي كتغبر ترجع كتلقاو باقيين علاش حيت يخدموا على السيو كيخدموا على لايسو بجوج كيجيبوا الترافيك دوك لي زونستال اللي كيمشيو ليهم كيرجعوه وواحد النقطه دابا لايس او ما تهويش عليه كاع الا بغيتي تنجح لابليكاسيون ديالك لايس او خاصك تخليها 10% 10% ديال الترافيك جيبو من لايس 90% غتجيبو من السير فهمتوا الا درتي هاد المعادله هي اللي تنجح لك لابليكاسيون ديالك اما الا هويتي لايس بوحدو راه ما بقاش هاد الايكو سيستيم ديال لاب ستور ما بقاش داير داك السيستيم ولا خدام على هاد اللعيبه هادي خاصك تعول على السير تعول على راسك
دابا نهضروا على الحوايج اللي خاصك تطلع فيهم في نركزوا على لايص وبدا هو الاول. الحوايج اللي غادي تركز باش تطلع فيهم، غتركز على اول حاجه هي السير. شوف واحد التليفون تقريبا. اول حاجه هي السيرش بار اللي كاينه في لابستور. ولا شي ما كاينش في لابستور. كاينه ديك السيرش هادي كيجي منها 65% ديال الترافيك. هذيك هي اللي كتجيب لك الترافيك ديال بصح. 65% كيجي من السيرش. وباش تطلع في السيرش انا نوريكم باش تطلع في السيرش شنو غدير. المهم كتخدم على السيرش وكتخدم على ثاني حاجه هي الكونفرشن. ها هما جاو ليوتيليزاتور جاو الناس. خاصك الكونفرشن هي الواجهه ديال لابليكاسيون ديالك ستور، ليكون السكرين شوت، ديسكريبشن، السبتايتل والتايتل وداكشي كامل اللي كيطلع لك هذيك هي الكونفرشن. المهم ركزوا دابا على باش تطلع في السيرش، باش تطلع في ديك لابار ديال السيرش. باش لا بغا تكتب الكيورد ديالك تطلع انت في السيرش. غادي تخدم على 3 ديال النقط باش تطلع السيرش. 3 ديال النقط. اول حاجه هو التايتل، خاصك دير فيه الكيورد اللي تاع لابليكاسيون ديالك. باش غدير واحد القضيه في التايتل. كتشد البراند ديالك، كدير البراند ديالك وكدير 2 نقاط اولا تيري وكدير لي كيورد. كتحط لي كيورد اللي خدام عليهم لابليكاسيون. ما ديرش شي كيورد اللي خارج ما عندوش ريلاسيون مع لابليكاسيون ديالك، حيت لابليكاسيون ديالك ما غاديش تدوز. المهم كدير البراند، كدير 2 نقاط وكدير لي كيورد. ودوك لي كيورد كدير فيهم الكيورد ديريكت اولا السيجيشن اولا السينونيم ديال الكيورد ديالك. واخا اول حاجه هي التايتل تركز عليه مزيان. ثاني حاجه هو السبتايتل. السبتايتل حتى هو كيعاونك باش تطلع في السيرش ديال لابستور. المهم فيه 30 كاركتر. التايتل تقريبا كاركتر ما قلتش حاجه كاركتر. المهم كتلعب على التايتل والسبتايتل. وثالث حاجه هي الكيورد فايل. واحد في الكونتيكت في لابستور كتعمر واحد لابار فيها الكيورد. واحد القضيه، الكيورد اللي درتي في التايتل ما تعاودوش في الكيورد فايل. داك الكيورد اللي درتي في التايتل ما تعاودوش في الكيورد فايل. لا عاودتيه ما غاديش تدوز لك الابليكاسيون ديالك. المهم في الكيورد فايل كدير الكيورد اللي عندهم ريلاسيون مع الابليكاسيون ديالك. تشوف السيجيشن ديال الكيورد ديالك وكتشوف لي سينونيم ديال الكيورد ديالك وكتحطهم في الكيورد فايل. هادو هما 3 الحوايج اللي كيطلعوك في السيرش ديال لابستور: التايتل والسب تايتل والكيورد فايل. 3 الحوايج هما اللي كيطلعوك في السيرش. دابا نهضروا قدام. المهم لي كيسيون خليهم تما. دابا نهضروا على انت جبتي ترافيك لابليكاسيون ديالك. خدمتي التايتل، خدمتي سب تايتل، خدمتي الكيورد ديالك مزيان، جبتي الترافيك. ثاني حاجه اللي كتخدم عليها هو الواجهه ديال لابليكاسيون ديالك. داكشي اللي كيبان لليوتيليزاتور. داكشي راه مهم بزاف. انت كاع جبتيه ولا ما قنعتيش راه ما درتي والو. الكونفرشن كتسمى الكونفرشن. هذيك القضيه باش تقنع ليوتيليزاتور. جبتي الترافيك ودخل الواجهه ديال لابليكاسيون ديالك وخصو ينستال. هذه الكونفرشن كتلعب على نقاط.
كتلعب على جوج نقط. السيرش ثلاثه نقاط، الكونفرجن جوج ديال النقاط. النقطه الاولى هي كاين واحد لابار ديال البروموشن تكست. اوكي كاين واحد لابار ديال كاين واحد لابار حتى هي كتعمرها، كاين تايتل وكاين سب تايتل وكاين بروموشن تكست. داك البروموشن تكست هو اللي كدير كتحاول تقنع ليوتيليزاتور باش انستالي لابليكاسيون ديالك، كتحاول فيه تقنع وحتى الديسكريبشن. هاد جوج ديسكريبشن و البروموشن تكست وثالث حاجه اللي هي ليكون و لي سكرين شوت. السكرين شوت ضروري خاصك دير فيديو، حيت هادي ولات ضروريه. الفيديو خاصك تخدمو شي فيديو يكون تخدم لابليكاسيون ديالك، شي فيديو يكون مقنع، يكون غير يدخل اول حاجه كيشوفها هي الفيديو. وليك هادي تلعب على ثلاثه الحوايج باش تحول الترافيك اللي غيجي عندك للكونفرجن باش انستال لابليكاسيون ديالك. كونيكسيون مشات. قلنا البروموشن تكست خاص تقنع فيه اليوتيليزاتور، والديسكريبشن ماشي بحال جوجل بلاي. لاب ستور ماشي بحال جوجل بلاي في الديسكريبشن. بلا ما تمشي دير لي كيورد وتعذب راسك دير لي كيورد في الديسكريبشن، راه الروبو ما تيقراهمش. الروبو ما تيديتكتيش دوك الكيورد اللي كدير في الديسكريبشن، هاي كديرو بصح. الديسكريبشن غادي حتى هي غادي تحاول تقنع فيها اليوتيليزاتور باش انستالي لابليكاسيون ديالك فقط. لي كيورد بلا ما تتهرس معاها. كتخدم بروموشن تكست، كتخدم الديسكريبشن، وكتخدم ليكون ديالك كتخدمها مزيان، و لي سكرين شوت ضروري كدير فيديو حتى هما في لي سكرين شوت. دوك لي طاغ راه هو اللي هضرنا عليهم في الاول. واحد سولني قال لي كاين لي طاغ في لاب ستور. راه لي طاغ راه هو واحد اللابار هضرت عليها في الاول، الكيورد فايل سميتها الكيورد فايل. راه هي اللي كدير فيها لي كيورد ديالك، هذيك كتعاون باش تطلع في السيرش. كاينه واحد حاجه اخرى حتى هي كتعاون باش تطلع في السيرش، اللي هي الان ابيرشيز. الا درتي في لابليكاسيون ديالك في الان ابيرشيز خاصك تدخلها حتى هي تدخلها في لاب ستور ودخل لي كيورد فيها. هذا ما كاين. دابا هاد جوج الحوايج اللي هضرنا عليهم، هضرنا على باش تطلع الحوايج اللي خاصك دير باش تطلع في السيرش، وباش دير كونفرجن باش انستاليو الترافيك اللي غيجي لك باش انستالي لابليكاسيون ديالك. هاد جوج الحوايج سميتهم اون ميتا داتا فاكتوري. دابا كنهضروا جينيرال. لا دابا تنهضروا على اللاب ستور ماشي جوجل بلاي. اللاب ستور راه فيه الان ابيرشيز، خاصك تريلي مع كونت بانكير ديال اليو اس اي ولا شي حاجه، لا بايانا ولا شي حاجه. المهم ما عليناش. هاد جوج الحوايج سميتهم اون ميتا داتا فاكتوري. كاين عاوتاني الاوف ميتا داتا فاكتوري اللي كتخدم عليها حتى هي. اوف ميتا داتا فاكتوري اش دخل فيها لي زانستال، دخل فيها الريفيو والريتين. الريفيو راه ماشي هو الريتين. هذه هي الاوف ميتا داتا فاكتوري داخلين فيها هاد الحوايج، لي زانستال و الريتين و الريفيو. بعدا في لاب ستور ما تحاولوش تشريو لي زانستال، ما تحاولوش تشريو لي ريفيو وداكشي كامل، لانه ولا ستور حساسه بزاف لهاد القضيه هادي، حساسه بزاف من ديك القضيه. اون فوا مثلا هذا انت كتحسب الريفيو، انت كتحسب الريتين حتى كدوز ضربه 3 ايام حتى 4 ايام، انت 3 ايام حتى 4 ايام واليوتيليزاتور انستالي لابليكاسيون ديالك. هذه الاوف ميتا داتا فاكتوري. ما تحاولوش تشريو زانستال. المهم لانستال غتلعبوا عليهم باش تخدموا تجيبوا لي زانستال مزيان، تخدموا على كما قلنا على السيو كما درنا في الاول، خدموا على السيو. المهم ما تحاولوش تشريو لي زانستال والريتين والريفيو.
الا لقيتي شي واحد اللي تاق الخدمه ديالو ما غيخلي لابليكاسيون ديالو واحد 3 ايام ولا 4 ايام عاد يدير لك ريفيو، ديك الساعه غادي تحسب. اما مشيتي شريتي واحد الكميه راه غادي طيح لك لابليكاسيون ديالك، ما غادي تعاونك حتى شي حاجه، وبالعكس غادي طيح. فهمتي؟ غادي تزيد طيح. وكما قلنا لي كيورد اللي درتي في التايتل وفي ما تعاودهمش في كما قال الدري في لي طاغ وما سميتهم الكيورد فايل لي طاغ. داك الكيورد اللي درتي في التايتل ما تعاودوش الكيورد فايل، ما تعاودوش في السب تايتل. التايتل كاين سب تايتل ما تعاودهمش، كل حاجه دير فيها كيورد شكل حيت ما غاديش تدوز لك العاوتاني. خلينا المهم دابا ندير واحد المقارنه باش نشوفوا شنو اوجه المقارنه بين جوجل بلاي والاب ستور. شوفوا هادشي اللي هضرنا عليه حنا درك. كاين واحد الوجه ديال المقارنه اللي هو الديسكريبشن. دابا كما قلنا الديسكريبشن في جوجل بلاي كتخدم لي كيورد ديالك وكتحطو. اما في الاب ستور ما تجيش فيه الكيورد، حاول ما يقنع باش انستالي لابليكاسيون ديالك. هذا واحد الفرق ما بين جوجل بلاي والاب ستور. كاين واحد الحاجه اخرى اللي هي الروب. بزاف ديال الناس ما فاهمينش البلان ديال الروب. كاين الفرق ما بين الروبو ديال جوجل بلاي، فرق كبير ما بين الروبو ديال جوجل بلاي والروبو ديال الاب ستور. الروبو ديال الاب ستور راه امبوسيبل باش دوز شي حاجه ماشي هادشي. المهم نقولوا لي ديتاي الديتاي ديال الفرق ما بين الروبو ديال الاب ستور والروبو ديال جوجل بلاي. الروبو ديال جوجل بلاي كاين فيه جوج ديال لي روبو. كاين جوج. الروبو الاول كدوز من الروبو الاول كدوز الروبو الثاني، عاد كدوز للسيبور، يا اما كدوز للسيبور يا اما كتبابليشها ديريكت، يا اما مانيوال يا اما كتبابليشها ديريكت. المهم كاينين جوج ديال الروبوات في جوجل بلاي. كاين جوج ديال الروبو كدوز منهم لابليكاسيون ديالك كتبابليشها. الروبو الاول كيديتيكتي لابليكاسيون تشوفها واش ياك ما فيهاش شي فيروس ولا شي تروجان ولا شي حاجه بحال هكاك، لقاها كلين، لقى لابليكاسيون ديال كلين كدوز للروبو الثاني. الروبو الثاني هو اللي كيخدم كيديتيكتي لي كيورد، تيشوف واش درتي شي كيورد ماشي تالها ولا شي حاجه، كيديتيكتي لك لي كيورد. وحتى داخل فيه حتى التصاور. كاين جوج ديال لي روبو فقط، كاين جوج. واحد ديال لي فيروس كيسكاني لابليكاسيون ديالك واش فيها شي فيروس ولا شي حاجه شي تروجان ولا شي حاجه ماشي هاديك، عاد الا دازت من الاول كدوز للثاني هو ديال لي كيورد. الا دازت من الثاني يا اما كتمشي مانيوال يا اما كتبابليشها ديريكت، وحده في جوج. غنجيو دابا نشوفوا الروبو ديال الاب ستور. كاينين ثلاثه ديال الروبو في الاب ستور، كاين ثلاثه ماشي جوج، كاينين ثلاثه. كاين الاول اللي هو بحال جوجل بلاي كيديتيكتي كيسكاني لابليكاسيون ديالك يشوف واش فيها شي فيروس ولا شي حاجه. خلينا من الاسئله. المهم الروبو الاول كيديتيكتي في الاب ستور. الروبو الاول كاينين ثلاثه ديال الروبو. الروبو الاول كيديتيكتي لك لابليكاسيون واش فيها شي فيروس ولا شي تروجان ولا شي حاجه ماشي هذيك. الا زدتي من الروبو الاول كدوز الروبو الثاني. الروبو الثاني كيسكاني لك الكود سورس. هذا هو جوج الاختلاف ما بين جوجل بلاي والاب ستور. الروبو الثاني كيسكاني لك الكود سورس وكيشوف الداتا ديالو واش كاين شي كود سورس بحال مطابق الكود شي كود سورس ديجا كان مليح في ستور. الروبو الاول هو ديال لي فيروس، الثاني هو ديال لي كود سورس كيسكاني لك الكود سورس ديالك وتيشوف واش جديد، كيشوف واش جديد. الا دزتي من هاد جوج
عاد كدوز الروبوتات اللي هو ديال الكيورد، عاد كيشوف لك لابليكاسيون ديالك الكيورد اللي درتي واش ماشي مخالفين، واش خدام سبام ديال الكيورد ولا شي حاجه. ملي كدوز مع 3 كدوز ديريكت للمانيوال، ما يمكنش تبابليشها ديريكت، كدوز ديريكت للمانيوال. المانيوال هو اللي كيدخل كيفلي لك لابليكاسيون ديالك، كيدخل كيفليها، كيشوف الديزاين ديالها واش هو هذاك، واش ليوتيليزاتور ممكن يتعامل معها مزيان، واش لابليكاسيون خفيفه وما الى ذلك، كيفليها مزيان. كاينين 3 في لاب ستور، كاين 3 ديال لي روبو. عاد المانيوال ضروري كدوز منه. في جوجل بلاي كاينين 2 ديال لي روبو، و يا اما كتبابليشها ديريكت يا اما كدوز المانيوال بحال في جوج على حساب ما الكالكول اللي دايرين هما. وحاجه اخرى اللي هي ديال الابديت مهم في لاب ستور، مهم بزاف في لاب ستور. خاص كل 15 يوم دير ابديت للابليكاسيون ديالك. وكاين واحد الوجه الاختلاف ما بين الابديت اللي كيكون في لاب ستور والابديت اللي كيكون في جوجل بلاي. مثلا درتي واحد الابديت في لاب ستور، واش داك الابديت كيدوز من دوك لي روبو كاملين اللي هضرنا عليهم؟ لا، ما كيدوزش من دوك لي روبو، كيدوز ديريكت للسيبور، ديريكت كيتفيريفيا مانيوال وكيشوف السيبور، كيشوف واش زدتيني بصح زدتي شي حاجه. حيت من قبل دابا زيرو، من قبل كنتي ممكن تبقى دير الميزاجور وانت ما زدتي حتى شي حاجه، وكتعاون باش تطلع لابليكاسيون ديالك. اما دابا خاصك تزيد شي حاجه، خاصك دير شي ابديت، نيت ابديت، دير شي حاجه للفيرسيون الثانيه. اشنو كدير؟ المهم الابديت باش كدوز ديريكت باش كتفيريفيا مانيوال عاد كدوز. اما في جوجل بلاي كدوز ديريكت. في جوجل بلاي ما عندكش مشكل، دير الابديت كيما عاود دير ابليكاسيون ديال فيرسيون جوج كدوز ديريكت. هذا هو وجه الاختلاف. ندوزو الادز. احسن حاجه في الاب ستور ممكن تشري من احسن حاجه ممكن ديرها الا بغيتي دير الادز هي الادز ديال السيرش ادز. هي احسن حاجه ممكن ديرها في الا بغيتي دير الادز. غادي نهضروا دابا على الادز مزيان. كاين نهضروا على واحد جوج ديال الطرق ممكن نطلع بهم الابليكاسيون ديالك. جوج طرق فيهم شويه ديال اللعب هكا. الطريقه الاولى باش تطلع لابليكاسيون ديالك سميتها، المهم هاد جوج طرق سميتهم توب راوتين، ممكن تلعب عليهم الا بغيتي تطلع لابليكاسيون ديالك. الطريقه الاولى هي لابليكاسيون ديالك كديرها مثلا بواحد $3 ولا $2، كديرها بالفلوس وكتمشي كتخلص الناس باش يتيليشارجيو لابليكاسيون ديالك. انت كتمشي كتشري لابليكاسيون ديالك وكتيليشارجيها، كتبقى خدام هكا واحد الشهر، كتخدم عليها واحد الشهر، من بعد كترجعها فري. بعد كترجعها فري راه كطلع ديريكت للطوب، ديريكت كطلع كدير الفلوس ومن بعد كترجعها فري. كاينه الطريقه الثانيه هي كتلعب على اللوكاليزيشن، ديك تراديكسيون اللي كاينه تما ترانسليت. كتشوف النيش اللي خدام عليه وكتمشي لجوجل تراند وكتشوف الدول وكتحاول تشوف الدول شنو هو لي تراند اللي طالعين في دوك الدول وعندهم غولاسيون مع النيش ديالك. ضروري خاص يكون غولاسيون، مكاش غولاسيون راه الابستور ما تيلعبش. غادي كتمشي لجوجل تراند وغادي تشوف شنو هو التراند اللي طالع، عنده غولاسيون مع فاش من دوله طالع، عنده غولاسيون مع النيش ديالك. سي بون كتشوف شنو النيش اللي طالع عنده غولاسيون مع
مع سميتو ديالك، وكتشد دوك لي كيورد وكتدخلهم في ديك الدوله اللي طلع فيها داك الترافيك وكتطلع كيتليفوني لوكيسيون. المهم وكتطلع دوك هما جوج الطرق ديال التوبوغرافي. كاينه واحد القضيه اخرى هي ديال البوطون ديال الشير. لاب ستور حساسه بزاف لداك البوطون ديال الشير. ما ديش داك البوطون ديال الشير الا ما عرفتيش الا ما متاكدش بلي لي زيتيليزاتور غادي يشريو لابليكاسيون ديالك. خاص تكون متاكد من هادشي. الا درتي داك البوطون ديال الشير في لابليكاسيون ديالك وما تفاعلوش مع ليوتيليزاتور ما وركوش عليها، راه غادي طيح لابليكاسيون ديالك. ما غادي تبقى طالحه، غادي تاثر. داك البوطون ديال الشير ما ديروش حتى تكون متاكد بانك لابليكاسيون ديالك غادي تشير. دابا غادي نهضروا على الادز فيسبوك. هذا مشكل. الادز ديال فيسبوك من النصيحه هو تجنبو في الاول. ما ديرش الادز فيسبوك في داك الاول الا ما كانش عندك واحد البيدجي كبير وغادي تبقى متبعها بالادز متبعها حتى الاخر. ما ديرش الادز حيت غادي تخرج عليها. بزاف الشركات تيجيو عندنا تيقول لهم شنو درتو، يقول لك درنا الادز فيسبوك ومن بعد طحت مع لابليكاسيون هنا وشي عطانا لابليكاسيون ديالهم باش نخدموا عليها. هنايا كتكون عندنا الخدمه صعيبه حيت هما ديجا لاب ستور خدات عليهم واحد النظره خايبه. ديجا لابليكاسيون ديالها خدات واحد النظره خايبه لانه في كتجي لابليكاسيون ديالك كدير ليها الادز فيسبوك والاب ستور راه كتاناليزي داك الادز ديالك وكلشي. في كتجي كدير الادز او الناس ما كيتفاعلوش مع داك الادز اللي كدير، الادز ما كينجحلكش. لاب ستور شنو كتقول خونا دار الادز فيسبوك، البلاتفورم اللي فيها السوشيال ميديا اللي فيها واحد الكونتاكت اللي قرب من لاب ستور كلشي. الا ما لقيتش تفاعل فيسبوك درتي لها الادز وما نجحلكش داك الادز صافي كتقول هي راه ما لقاتش تفاعل فيسبوك صافي، يعني لابليكاسيون راه ماشي ديالك. ما لقاتش تفاعل في فيسبوك وغادي تلقاه في لاب ستور صافي وكتبدا غدو نازله. لذلك احسن حاجه باش دير الادز يتخدم على السيو. الادز ما ديروش ديريكت لابليكاسيون ديالك، كريا واحد السيت ودير فيه لي كيورد اللي عندهم ريلاسيون مع لابليكاسيون ديالك. والترافيك ما تجيبوش ديريكت لابليكاسيون، ما ديرش لي زانستال ديريكت لابليكاسيون. الترافيك غادي تجيبو السيت ديالك عاد من السيت ليوتيليزاتور غادي يدخل لابليكاسيون ديالك. هنا ما كي في لاب ستور هنا داك الترافيك اللي كتجيب من السيو عنده قيمه كبيره اكثر من القيمه اللي كتدخل في الادز. الا جبتي دي زانستال مثلا قل من لي زانستال اللي كتجيب من فيسبوك. جبتي واحد مثلا جبتي من فيسبوك 100 انستال، ديك 100 انستال اللي جبتي من فيسبوك، ديك 100 انستال اللي جبتي من فيسبوك كتعاد لها واحد 30 انستال من السيو من لو سيتي ديالك. الا جبتي 30 انستال من السيو راه حسن لك من 100 انستال من فيسبوك، حيت جوجل لاب ستور كتحسبو مع السيو وكتطلع لك لابليكاسيون ديالك. اما الادز راه تيبقى ادز ما كتعتمدش عليه لاب ستور، ما بالعكس الا سميتو كيطلع وكيهبط. الا ما كملتيش الادز راه لابليكاسيون ديالك كتهبط. لذلك غادي تخدم لابليكاسيون ديالك غادي تروليها
مع واحد السيت ويب، وداك السيت ويب غادي دير فيه لي كيورد ديال لابليكاسيون ديالك. هنا غادي تلعب على جوج الحوايج، غادي تطلع الكيورد ديالك في جوجل، وغيبقى ديما جايب لك الترافيك، ديما جايبوا لك لابليكاسيون، ومن لابليكاسيون كيدخل ستور وعنده واحد القيمه كبيره. داك الترافيك عنده واحد القيمه كبيره اللي غادي تعاون لك لابليكاسيون، غادي يبقى داكشي غادي ستابل، غادي طالع ستابل وطالع. فهمتوا الاختلاف فين كاين؟ الناس دابا اللي كيخدموا بروفيسيونيل ما كيجيبوش ديريكت. دوك الناس اللي تيخدموا فيرال ديزابليكاسيون فيرال تيطلعوا ومن بعد تيهبطوا، ما تيبقاوش شادين في الطوب. دابا البلان هو الترافيك كتجيبوا لي سيت ديالك اولا كتجيبوا لي سيت ديالك، وداك لي سيت ديالك تيكون فيه الكيورد صافي، كضرب جوج جوايه كطلعها في السيرش، السيت ديالك كطلعو، وفي نفس الوقت لابليكاسيون ديالك كطلعو وكتبقى غادي طالعه مزيان، والترافيك كيكون نقي زوين. هذا هو البلان. القيمه ديال السيو راه اكثر من القيمه ديال الارض، ماشي بحال خاصك تحاول تخدم على لابليكاسيون ديالك، تحاول تحطها في دي بلاتفورم، تحطها يعني حتى واحد القضيه كاين الايتونز ممكن لابليكاسيون ديالك دير لها واحد ستوري، مثلا دير لها واحد ستوري تخدم عليها ستوري، وديك ستوري تحطها في الايتونز تما، وترولي ديك ستوري ديالك مع لابليكاسيون ديالك، تما غيجي واحد الترافيك اللي زوين، الكواليتي ديالو واعر، كيجي واحد الترافيك اللي غتعاون لك لابليكاسيون ديالك بزاف. وكاين واحد البلان اخر على لي كيورد. تحاول تركز على لي كيورد اللي طوال جمله، مثلا هنا كطلع دغيا الا ركزتي على جمل الكيورد راه كطلع دغيا، ماشي بحال لي كيورد اللي كتكون فيهم كلمه. كيفاش ستوري قصه، كدير قصه لابليكاسيون ديالك، كتحاول تقد لها شي قصه ولا شي فهمتي. دونك طيب الكيورد، حاول تشوف لي كيورد اللي فيهم جمله، ماشي لي كيورد اللي فيهم كلمه. لا على هادي راه غادي يطلع لك لابليكاسيون ديالك قل من 3 ايام طلع لك لابليكاسيون ديالك. حاول تلعب على حتى على التراند، شوف التراند اللي طالع، شوف الغولاسيون، ما تديش اي حاجه، خاص تكون عنده النيش ديالك، عنده الغولاسيون مع لابليكاسيون ديالك. نقول لك كاين واحد التيست درناه، هو انه خرجنا واحد الكالكول. الا بغيتي لابليكاسيون ديالك كاين واحد المعادله، بغيتي تطلع لابليكاسيون ديالك سيمانه، بغيتي في لاب ستور بغيتي تطلع كل نهار، غادي تخسر عليها $460 في النهار لمده سيمانه، وغادي يطلع لك. هادي كنهضر على فيسبوك. الا درتي اد فيسبوك باش تشوف دابا الفرق، درتي اد فيسبوك غادي تحط $460 في النهار لمده ديال سيمانه، من بعد غادي يطلع لك لابليكاسيون ديالك، غادي تفرقي. ولكن غادي دوز واحد المده وغادي تهبط، مع غادي تخربق ديك المعادله ديال لي ديزانستال، غيوليو اكثر من لي زانستال، حيت تبقى معوليه لا يسوق بوحدو، ما كتخدمش السيو. وكاين البلان اللي هضرنا عليه هو على السيو. شحال غادي تخسر فيه؟ غادي تخسر فيه $50 في النهار.
غدير غدير الادز، غدير $50 في النهار لمده سيمانه. ما غاديش ديروا لابليكاسيون ديالك، غادي ديروا لو سيت ديالك اللي عنده ريلاسيون مع لابليكاسيون، لو سيت اللي فيه الشرح ديال لابليكاسيون وكتقنع فيه ليوتيليزاتور عاد كيدوز لابليكاسيون. $50 في النهار لمده ديال سيمانه غادي تفرق عليك لابليكاسيون، وغادي تكون خدمتي سيو خدمتي لا اس او بجوج، وغادي تكون ضربتي حتى ممكن تجمع حتى لي زيميل ديال الناس اللي انستالاو وتجمعهم في لو سيت وتلعب كيما بغيتي في الداتا، تجمع الداتا كيما بغيتي تخليها عندك من بعد دار التليفون باش يكون الادز ديالك مستهدف. شوف انت الفرق، ممكن تخسر $640 في الادز ديال فيسبوك ومن بعد غادي طيح، اولا تخسر $50 في النهار مده ديال سيمانه ويجيك الترافيك للو سيت ديالك ومن بعد يدوز لابليكاسيون ديالك، راه غادي تبقى لابليكاسيون غادي ديالك غادا ستابل. ماشي دابا الفرق. هما النقاط اللي كاينين. شحال دوزنا في الهضره؟ هادو هما النقاط اللي غادي نهضر عليهم اليوم. هادشي اللي كاين. وتحاول لي سيت ديالك تنشرو في لي بلاتفورم ديال الجيمز، ما كاين بزاف، ممكن تنشرو بزاف البلايص. لا ما كنلعبوش دابا. واحد سولني شحال تكون النتيجه في ادموب بعد الحمله في فيسبوك. دابا راه ممكن نجيب لك، ولكن دابا ما خدامينش ديك الخدمه ديال ريسكيان ديال داكشي، خدامين خدمه ديال بروفيسيونيل. لا خاص داكشي يكون عندك ستار، خاصك يجيب لك ويبقاش يجيب جيما، ماشي البلان كي داير، خاصك تلعب على المدى البعيد. وي جوجل بلاي باقي خدامين فيه، مركزين على الاب ستور كثر، حتى خدموا لي جيم. و في الاب ستور النسبه ديال لي جيم اللي فيه كثر، النسبه ديال الناس اللي كيقلبوا على لي جيم في الاب ستور كثر من النسبه ديالهم في جوجل بلاي. في جوجل بلاي النسبه ديال الناس اللي كيقلبوا على لي زابليكاسيون كثر من النسبه ديال الناس اللي كيخدموا على لي جيم. حنا مركزين على استوديو ديال لي جيم، خدامين على لي جيم، يعني مستهدفين بزاف في الاب ستور. جوجل بلاي راه كنلوحو فيها، ولكن مركزين على الاب ستور. النسبه ديال الناس اللي كيسيرشيو على لي جيم كثر. المهم هاد اللايف فيه ديزانفورماسيون، حتى من بعد عاودوه كدا تفهموا شويه بشويه. راه كاين ديزانفورماسيون اخرين من بعد ان شاء الله راه بزاف. كنا بعدا قلنا شي مصطلحات جداد انسان، المهم تستوعبوا شويه باش من بعد الا بغينا نديرو شي لايف اخر كدا تكونوا ديجا عارفين دوك المصطلحات وكدا ديال الدومين. سي بون. شحال دابا دازت؟ قربت تكمل ساعه. المهم الدراري باقي واحد 5 دقائق نمشيو نشوفو خدمتنا. مرحبا. مرحبا. هذا
المهم طريقة إدارة الفريق ودوك لي كيسيون اخرين ان شاء الله كنديرو شي لايف ديال لي كيسيون. طبعا الا بديت نجاوب على لي كيسيون راه ما غاديش يسالي الوقت. مرحبا خويا. المهم ان شاء الله شي لايف اخر نجاوبو على لي كيسيون و هذا ما كان. واحد سولني على شحال ديال الريجيكتد علاش كيسدو الكونت. ما عندوش غولاسيون مع شحال ديال الريجيكتد. ما ياخدوش هذيك القضيه بعين الاعتبار. كياخدو واش زدتي فيه بهذا المصطلح. الا كنتي نفس الخطا كتعاودو وخدام شي حاجه اللي باينه سبام وشي حاجه اللي باينه ماشي تالي راه ما كيرحموكش. راه طم كيحدوا لك الكونت. اما ما درتي شي حاجه في الكود، شي حاجه خدمتي لابليكاسيون ديالك والكود الخدمه في الكود شي حاجه كانت خاصك ودات ريجيكتد ماشي شحال ما ديال ريجيكتد ماشي مشكل. ما كياخذوا بعين الاعتبار واش انت باغي تخدم ولا اي جاي. هذا ما كان. سي بون دراري. المهم غنتلاقاو في شي لايف اخر ان شاء الله. وتهلاو سيروا تخدموا. تشاو تشاو.